السلام عليكم ومرحبا بكم في وصفات آسيا. نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وبصحة جيدة إن شاء الله. اليوم وصفة جديدة، وصفة سهلة ماهلة ورائعة اللي كيحماقوا عليها الكبار والصغار، وهو راي بجميلة اللي معروف في المغرب. نتمنى تعجبكم هاد الوصفة نتاع اليوم وتشجعوني بلي لايك ولي بارتاج مع العائلة والأحباب والأصدقاء. نخليكم مع الوصفة إن شاء الله باش حتى نتوما تنجح لكم الوصفة بإذن الله. Bonjour à tous et à toutes, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, je vous propose la recette de la fameuse recette de raï bijamila fait maison. Une recette que tout le monde adore, les petits ainsi que les grands, et que malheureusement ce raïbi se trouve au Maroc, seulement au Maroc, de temps en temps ici en France, mais c'est très rare. Donc aujourd'hui je partage avec vous la recette de ce fameux raï bijamila. Pour les personnes qui ne connaissent pas, c'est un yaourt à boire qui est très connu au Maroc, un délicieux yaourt à boire. Et donc je vous montre les ingrédients et la préparation bi'idhnillah. Alors aujourd'hui nous allons le faire avec les vraies grenades, donc c'est la période des grenades. Il nous faut 2 grenades pour 1 litre de laben. Le laben c'est le lait fermenté. Il nous faut également le lait en poudre, donc le lait demi-crémé. Il nous faut donc, comme je vous ai dit, 1 litre de laben, c'est-à-dire le lait fermenté. Il nous faut également le sirop de la grenadine. وعندنا un colorant alimentaire اللي هو كيكون روز ولا روج، هذه يعني الا بغيتو ديروه ولا ما بغيتوش ديروه بلا ما ديروه. وواحد لو سيكرو فانيي والميكسور ديالنا. هادشي ما كان يعني بطريقه سهله غادي نصاوبوا رايبي في المنزل. دونك بور كما قلت لكم الوصفه نتاعنا تاع اليوم 2 رمانات غادي نخلطوهم مع يطرو ديال اللبن. خص 2 رمانات الوقت نتاع الرمان ونستغلوا الفرصه ونديروا به رايبي كيجي رائع بالرمان تاع الصح. انا يعني عندي في القناه رايبي ولكن غير بالسيرو بالياغورت، واليوم غادي نوجدو معكم بالرمان. وقت الرمان قلت علاش لا ما نتقاسمش معكم هذه الوصفه. دونك عندي 2 رمانات، عندي يطرو ديال اللبن، عندي داك الحليب بودره، عندي السيرو تاع الغرنادين، عندي واحد الكولورون اليمونتير غوز الكولورون ولا يعني هذا الشيء يبقى لكم الاختيار، بغيتو ديروه ولا ما ديروش. وواحد لو سكر باش لو سكر فانيي باش يعطي لكم داك المذاق وصافي. المهم غادي تبديو تقشروا الرمان ديالكم كل وحده وكيفاش كتصاوبوا. دونك كنحلها غادي نقي الرمان ديالي 2 رمانات في لتر ديال الحليب. Donc pour commencer, je vais éplucher mes grenades. Donc chacun a sa technique pour le faire. Moi je vais le faire une par une comme ça pour voir si elles sont toutes bonnes ou pas. Donc si jamais il y a une qui est pas propre, je la retire. Donc هنا راني نقشر الرمان ديالي. من بعد ما نقشرو يعني 2 رمانات غادي نشد في الميكسور وغادي نديرو يتطحن هو مع كاس ونص ديال السيرو. نسبق الرمان بالاحسن يكون الرمان يعني طري، ما يكونش داك اللي فيه داك يعني يكون قاسح. كاين شي رمان اللي كيكون فيه بحال يعني يكون قاسح ما يكونش طري. Donc une fois mes grenadines grenades prêtes, donc je vais mettre mes 2 grenades au mixeur avec 1 verre et demi de sirop de grenade. Je mixe pendant 5 minutes. Donc au départ on mixe les 2 grenades avec un verre de grenadine, donc le sirop de grenadine, 1 verre et demi de grenadine.
bien les mixer pendant 5 minutes et ensuite on va rajouter le reste des ingrédients. هنا درت دوك الرمان ديالي في الميكسور مع كاس ونص ديال السيرو ديال لا غرونادين، يعني كاس ونص، داك الكاس نتاع الشاي الصغير. مشات لي واحد اللقطه بهذا كي كنت نفيلمي مالوغوزمون، يعني كاس ونص نتاع السيرو مع هذاك داك الرمان اللي قشرت، طحنته مزيان. وغادي نزيد في الاول النص نتاع هاد لو كولورون، هو اللي كيعطينا داك اللون الغوز اللي كاين اللي كيدير فرايبي. ولا ما بغيتوش ديروا هاد الكولورون تقدروا ديروا لا بيتراف، الماء ديال لا بيتراف، يعني لا بيتراف اللي كنشريوها ونغسلوها ونطيبوها، هذاك الماء ديالها نهزوه ونخليوه نديروا به رايبي حتى هو كيجي رائع. انا ما كانش موفر عندي، دابيتوت كندير بالماء تاع البيتراف كيجي فريمون بالمذاق رائع بزاف بزاف. هنا غادي نزيد داك لتر ديال اللبن. Donc une fois bien mixé, donc les grenades avec le sirop de grenadine, je rajoute le litre de laben avec le colorant alimentaire ainsi que 3 bonnes cuillères de lait en poudre et je mixe le tout simplement. C'est très facile et vraiment très facile et vraiment très délicieux. هنا يعني كي درت داك لتر ديال اللبن، درت داك الكولورون اليمونتير ودرت 2 حتى 3 ديال المعالق كبار ديال داك لو ليون بودر، وطحنتهم ميكسيتيهم مزيان لمده 5 حتى 10 دقائق حتى هو مزيان، خص يطحن مزيان وصافي رايبي ديالكم موجود. فريمون كيتوجد يعني فريمون رابيد وكيجي ما شاء الله كيجي بنين بزاف بحال نتاع المغازه نتاع المغرب. نتمنى تعجبكم الوصفه نتاع اليوم، وإلا عجبتكم ما تنساونيش بلي لايك ولي بارطاجيو مع العائله. بزاف تاع الناس كيحبوا هاد الوصفه نتاع. N'oubliez pas de partager avec vos amis, vos familles et je vous dis à la prochaine بإذن الله. نتمنى تعجبكم هاد الوصفه نتاع اليوم وتقسموها مع العائله والاحباب والاصدقاء، والسلام عليكم.